السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنشوف مع بعض في الفيديو ده إزاي نعمل انستوليشن لكاموندا 8 وإيه الأبروتشز المختلفة في الانستوليشن لكاموندا 8. طبعا شفنا في الفيديوهات اللي فاتت ال AI عمل لنا ملخصات بشكل كويس جدا من الدوكيومنتيشن، وعرفنا يعني إيه BPM، يعني إيه BPMN، وإيه الفرق بينهم، وإيه المين كومبوننتس أو المين نوتيشنز في ال BPM زي الجيت ويز والتاسكس والايفنتس والحاجات اللي زي كده. وان شاء الله برضو في الفيديوهات اللي جاية هندخل في كل نوتيشن بشكل تفصيلي اكتر، سواء تاسكس او ايفنتس او جيت ويز، ونفهم كل نوتيشن بيستخدم في ايه بالظبط، وامتى ان احنا نستخدم النوتيشنز دي. وبالإضافة طبعا هيبقى في فيديوهات عملية زي كده، هنبدأ نشوف مع بعض نعمل مثلا بروسيس، نديبلوي البروسيس، نبدأ إن احنا نشتغل عليها بشكل عملي. بس طبعا أهم حاجة نبقى فاهمين إيه هي النوتيشنز بتاعت البي بي إم أو البي بي إم إن يعني، وإمتى نستخدم النوتيشنز دي، وممكن النوتيشنز دي تفيدنا في إيه. طيب لو جينا نبص على كاموندا 8 او الاركتكتشر بتاع كاموندا 8 زي ما سمعنا في الفيديو اللي فات، الاي اي كان ملخصه وشرح طبعا كل كومبوننت بيستخدم في ايه بالظبط، او ايه الكومبوننتس المختلفة في كاموندا 8. طبعا الناس اللي اشتغلت كاموندا 7 هتلاقي ان الاختلاف مش كبير. يعني مثلا التاسك ليست كانت موجودة في كاموندا 7، الاوبريت كان بيقابلها حاجة في كاموندا 7 اسمها كوكبيت، والاوبتمايزر كان موجود. الايدنتيتي كان بيقابله برضو حاجة في كاموندا 7 اسمها ادمن، مسؤول عن اليوزرز والرولز والحاجات دي. هنا طبعا اسمه ايدنتيتي وبينتجريت مع كيك لوك. هناك في كاموندا 7 كان ادمن، وكان بيسيف الحاجات دي في الداتابيز عادي. عندنا برضو الموديلر، ده كان موجود عادي في كاموندا 7، وده اللي احنا من خلاله بنديزاين يعني بيه البروسيس، او بنعمل بيه الموديل. وده طبعا بيكون ستاندرد، بيستخدم البي بي ام ان والدي ام ان عشان والفورمز عشان نقدر نبني البروسيس بتاعتنا. وفي حاجة طبعا هنا جديدة اسمها زيب، وزيب ده زي جيت واي وطبعا ريبليكا، وهو اللي بيكوميونيكيت الكومبوننتس كلها مع بعضها. طبعا في كذا ابروتش في كاموندا 8، ان انت ممكن تشتغل طبعا كلاود، او تشتغل ان انت تشتغل لوكال او سيلف مانجمنت. في الفيديو ده هنشوف مع بعض ازاي نستخدم كاموندا. طبعا اول حاجة معانا الموديلر. تمام. الموديلر ده انت تقدر ان انت تسطبه لوكال عادي، او تستخدم، هو في عندك حاجتين: عندك الويب موديلر ده تشتغل عليه على الكلاود، تعمل اكونت ويديك الموديلر عادي تشتغل عليه. وممكن ان انت تستخدم الديسكتوب موديلر. الديسكتوب موديلر عادي بتعمل له داونلود، مفيش مشكلة، بيداونلود معاك وبتسطبه وبتبدأ تشتغل عليه بشكل مفيش مشكلة. بينزل معاك بالشكل ده كده عادي. تقدر ان انت تقول له فايل نيو، فبيقول لك ان انت عايز بي بي ام 7، هتشتغل 7 ولا هتشتغل 8. هو موديلر واحد شغال مع شغال مع الاتنين. تمام. فبيقول لك ايه الفايل اللي انت محتاجه، سواء محتاج بي بي ام بروسيس يعني، او محتاج دي ام ان، او محتاج فورم، او ايا كان انت محتاج فبتبدأ تكريت وتديزاين البروسيس بتاعتك، مفيش مشكلة. طيب هنفترض ان انت كريت بروسيس مثلا صغيرة زي كده. تمام. والبروسيس دي محتاج ان انت تعمل لها ديبلوي. عملت خلاص بروسيس او دايجرام، محتاج ان انت تديبلوي البروسيس عشان تبقى البروسيس ديبلويد معاك، وتقدر ان انت تستارت البروسيس وتبدأ تمشي في البروسيس. طبعا محتاج ان انت تنستول الكومبوننتس الاساسيه بتاعت كاموندو. الكومبوننتس اللي موجوده زي ما احنا شفنا، اللي هو الاوبريت والزيب كلاينت او الزيب يعني، والكومبوننتس الاساسيه والداتابيز اللي هي تستخدمها وكده. عندنا كذا ابروتش في الانستوليشن. لو دخلنا كده على سيلف مانجمنت، طبعا سيلف مانجمنت ده ان انت هتستخدم او ان انت اللي هتمانج الكومبوننتس بتاعت كاموندو. احنا قلنا عندنا تو ابروتشز. انت ممكن تشتغل كلاود ساس. تمام. تقدر ان انت تكريت اكونت وتشتغل ساس عادي بدون ما تنستول حاجة عندك. تمام. سواء الموديلر او البروسيس وكده. وممكن ان انت تشتغل سيلف مانجمنت، ان انت
تداونلود الحاجات دي وتعمل لها انستوليشن وتشتغل عليها. الكومبوننتس دي اللي هو الاوبريت والتاسك ليست والكونكتورز والاوبتمايز والايدنتيتي وهكذا، كل الكومبوننتس طبعا اللي انت هتحتاجها. بالاضافه الكومبوننتس تكون يعني انتجريتد مع بعضها وتقدر تكلم بعض بسهوله. لو دخلت كده على السيلف مانجمنت ودخلت على السيت اب، هلاقي فيه هنا حاجة اسمها انستول، تقدر ان انت برضو تنستول من خلال الهيلم تشارتس. تمام. وتقدر تدخل على الديبلوي وتقدر تدخل على لوكال. من اللوكال هتلاقي فيه حاجة اسمها كاموند ران. طبعا كاموند ران دي برضو الناس اللي كانت اشتغلت كاموند 7 ده زي كويك ران كده، تقدر تداونلود كاموند ران دي وتكون بس مسطب الجي دي كي عندك الجافا هوم، مديله الجافا هوم. بتقدر ترن من خلال ستارت على طول، فبيستارت الانجن بتاع كاموندا، كل الكومبوننتس طبعا اللي هو محتاجها، سواء الزيب او الاوبريت او التاسك ليست او كده. طبعا ده ممكن تستخدمه برضو زي كويك ستارت كده وتشتغل عليه على طول. او ان انت لو عايز تشتغل بقى كوبرنيتس او كده مفيش مشكله برضو. لو انت شغال كوبرنيتس فهنا برضو الطريقه اللي انت تشغل بيها الكماند على كوبرنيتس. انا بريكومند بصراحه، او انا بفضل يعني ان انا اشتغل على دوكر كومبوز. دوكر كومبوز هو في الاخر بتكون مسطب دوكر، بتنزل الدوكر كومبوز عادي، بينزل لك الزيب فايل بتاع الدوكر كومبوز. بتقدر من خلال الزيب فايل بتاع الدوكر كومبوز ترن دوكر كومبوز، فبيكريت لك كل الكومبوننتس اللي انت محتاجها. كل الموضوع ان انت بتبقى بس جاست ان انت مسطب الدوكر عندك، الدوكر ديسكتوب مثلا عندك لو انت شغال ويندوز او ماك او كده، او لو انت شغال لينكس طبعا بتسطب دوكر عادي، وبتشتغل كل الموضوع ان انت بتقول له دوكر كومبوز في الكوماند لاين. طيب الدوكر كومبوز ده هو في الاخر بيرن اليامل، اللي هو اليامل فايل بتاع الدوكر كومبوز. والدوكر اليامل فايل ده فيه كل الكومبوننتس اللي انت محتاجها في كموند. الايدنتيتي مثلا، هتلاقي مثلا الايدنتيتي ده بينتجريت مثلا مع الكيك لوك، فهتلاقيه ان هو بيستخدم الكيك لوك، وهنا برضو بيستخدم البوستجريس داتابيز. فهتلاقي فيه هنا برضو دوكر كونتينر عشان الكيك لوك، تمام، اللي هو ده. وهتلاقي برضو فيه دوكر كونتينر عشان البوستجريس داتابيز. طبعا لو انت محتاج تغير الباسوردات والحاجات دي، طبعا هو بيحط الحاجات دي، اليوزر اسم الداتابيز واليوزر والباسورد وكده. لو انت محتاج تغير الباسوردز دي ممكن تعدل في الفايل عادي قبل ما تعمل له رن. تمام. هنا طبعا هو بيظبط البورتات مع بعضها، وبيظبط النتورك يعني والكوميونيكيشن ما بين الكومبوننتس وبعضها، وبيسطب كل الكومبوننتس اللي هو محتاجها. هنا مثلا بيستخدم بوستجريس داتابيز، وبيستخدم كيك لوك، وبيستخدم برضو الاستيك سيرش. تمام. وبيسطب بقية الكومبوننتس اللي هو محتاجها. طيب بمجرد طبعا ما بتسطب وبتقول له دوكر كومبوز ران، فهو بيروح يكريت لك كل الكومبوننتس اللي هو محتاجها وبيعمل لها ران. فتقدر بعد كده ترجع عادي على الكونتينر بتاعك. المفروض ان انت تلاقي الحاجات دي موجودة. طيب انا عندي هنا طبعا كذا كونتينر خارجيين، مثلا بوست جريس داتابيز وماي سيكوال، بس دول ملهمش علاقة بالكوماندو. هو هنا عمل جروب، وتحت الجروب ده حط كل الكومبوننتس اللي هو محتاجها، زي الكيك لوك طبعا والبوست جريس داتابيز والالاستيك والايدنتيتي والكلام ده. طيب بالنسبة يعني الميزة هنا الميزة طبعا ان انا الكونتينر موجود عندي، اقدر ان انا ادخل اشوف اللوجز بتاعته لو في مشاكل او حاجة، سواء بقى تاسك ليست او ايا كان. هقدر ان انا ادخل اشوف اللوجز وكده، وابقى شايف الحاجات دي قدامي. في كاموندا 8 هو طبعا يعني انت مش محتاج ان انت تدخل بشكل تفصيلي في جوه كل كومبوننت. يعني انت مش محتاج هو يعني بيسيف فين، بيكوميونيكيت مع بعض ازاي. انت بس محتاج تفهم كل كومبوننت
مسؤول عن ايه وشغال شغال ازاي يعني. لكن مش محتاج تدخل في الايه في التفاصيل. يعني احنا مثلا في كاموندا 7 كنا بنبقى عارفين الاستراكشر بتاع الداتابيز، عارفين التيبلز اللي بيسيب فيها التاسكس، عارفين التيبلز اللي بيسيب فيها البروسيسز وهكذا. فكنا ساعات بندخل على الداتابيز ونكويري ونشتغل عليها. لكن طبعا هو ده مش ريكومندد قوي. هو طبعا بيكسبوز اي بي ايز، والمفروض ان انت تكلم الايه تكلم الاي بي ايز. هنا التاسك ليست ليها اي بي ايز، الاوبريت ليه اي بي ايز، كل الحاجات دي لها اي بي ايز. فالمفروض ان انت بتكلم الاي بي ايز. مش محتاج ان انت تدخل في الايه في التفاصيل. لكن انت لو حابب تتعمق تدخل مثلا جوه الالاستيك سيرش وتبدا تشوف ايه الاندكسز اللي موجوده وبيسيب فين، وايه الريبليكاز اللي بيعملها ويشتغل عليها. فده طبعا متاح عادي. خلاص انت معاك الالاستيك اهوت، وهيبقى معاك الايه الاندكسز اللي موجوده، تقدر ان انت تبص عليها. طيب الحاجات دي خلاص يعني انستولد، تقدر ان انت تفتح. هو طبعا هنا الديفولت باسورد بيكون ديمو. تقدر انت تدخل عليه. خلاص هو جايب لك الايه الحاجات دي، بيقول لك ان ده طبعا الداشبورد بتاعتك، البروسيسز اللي موجوده عندك، الديسيجنز اللي موجوده عندك. فده الكومبوننت بتاع الاوبريت اللي كان بيقابل عندنا في كاموندا 7 اللي هو الايه الكوكبيت. تمام. فيه البروسيسز داشبورد كده، البروسيس اللي راننج عندك، وكل بروسيس طبعا تقدر تدخل عليها. بس احنا طبعا هنا ما عندناش لسه ولا بروسيس ولا اي حاجه، ففاضي. عندنا ايه تاني؟ عندنا طبعا الايه الاساسي بتاعنا اللي هو التاسك ليست. تمام. التاسك ليست برضو نفس النظام. هو كده خلاص عمل لوجن، عشان انا عملت لوجن هنا. فعمل لوجن هنا، جايب لك الايه التاسكس، وهنا طبعا البروسيسز لو في بروسيس او حاجه. يعني ان شاء الله كده في المرات اللي جايه هنشوف مع بعض ازاي نديبلوي بروسيس. بس يهمنا اهم حاجه ان احنا نكون يعني فاهمين يعني ايه بي بي ام، يعني ايه بي بي ام ان، ايه النوتيشنز بتاعت البي بي ام. هنشوف ان شاء الله مع بعض في فيديوهات عمليه ازاي ان احنا نستخدم الكاموندا 7، وازاي ان احنا نطبق عليها يعني النوتيشنز وكده، وازاي ان احنا نموديل بروسيس مع بعض ونديبلوي البروسيس دي ونشتغل عليها، وازاي ننتجريت الحاجات دي مع سبرينج بوت، وازاي نستخدم الاس دي كي بتاع كاموندا وكده. بكده نكون انتهينا ان شاء الله من الايه من الفيديو ده. الفيديو ده في الاخر هو بس عن الايه الانستليشن، تكون بس الانفايرمنت عندك جاهزة، بحيث ان احنا لما نيجي نطبق اي حاجة عملي فنقدر ان احنا نطبق عليها. يكون برضو الموديلر عندك موجود، بحيث ان انت تبقى شايف، يعني شايف معاك كده البروبرتيز مثلا بتاعت كل حاجة موجودة، سواء شغالين مثلا او بنتكلم عن الدوكيومنتيشن بتاع التاسكس، وايه الفروقات ما بين التاسكس وكده. فتقدر ان انت تشوف الايه الحاجات دي قدامك، وتشوف البروبرتيز بتاعت بتاعت كل حاجة. وان شاء الله هنطبق مع بعض بشكل عملي على كذا بروسيس واحنا شغالين في في الكورس.